Então vai. Ó, a partir de agora esse baile fica pequeno. Vai descer, vai descer, vai descer, vai descer, vai descer. السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا الميثود دو بيفوتاج ولا الميثود دو سامبلكس اللي تابعه الموديل ديال الغوشيرش اوبيراسيونيل. نبداو باول حاجه لو تيتر لا ميثود دو سامبلكس. غنبداو بواحد ليكزارسيس اللي غادي نوضحوا فيه هاد لا ميثود هادي كيفاش كتخدم. نحاولوا نسامبليفيوها ما امكن. نبداو بهاد ليكزومبل ماكس ديال زد ايكال 25 اكس بلس 15 y. بالنسبه لي كونترانت 2x plus 2y inférieur ou égal à 240 et 3x plus y inférieur ou égal à 140. دونك هذا هو ليكزومبل ديالنا. يقدر يعطيكم في ليكزامان ديجا ديروا لا موديليزاسيون ولا لا فورمولاسيون قبل من انه ما يعطيكم هادشي واجد. دونك خصكم توجدوا راسكم هادشي كما شفنا في الفيديو اللي فات ديال لا موديليزاسيون ولا لا فورمولاسيون ديال واحد لي دوني ديال ليكزارسيس تقلبوا سو فورم ديال دي دوني ماتيماتيك دي فورم نيميريك. اول ايطاب عندنا في لو بيفوتاج ايطاب نيميرو 1 هي لا ترانسفورماسيون ديال لي زينيغاليتي ديال هاد لي كونترانت هادو اون ايغاليتي. كنشوفو حنا بان لا بارتي في لي زينيغاليتي هاد لا بارتي صغر من هاد لا بارتي. دونك باش نيكيليبريو هاد ليكواسيون هادي شنو خصنا نديرو؟ خصنا نزيدو هنايا شي حاجه في هاد لا بارتي هادي باش يوليو كيتساويو. دونك هنا فين كيتدخلوا لي فاريابل ديكار E1 et E2 E3 على حساب شحال من ضمن الكونترانت. دونك كنديرو لي كونترانت نحاولو نترانسفورميوهم بالزربه 2x plus 2y plus نزيدو واحد الحاجه لا كونترانت الاولى دونك كنزيدو E1 هذه كتسمى فاريابل ديكار. دونك هادو هما لي فاريابل اللي كيكيليبريو لنا هذاك ليكار اللي بين هاد لا بارتي و هاد لا بارتي. سي فو ايغال ا 240. دونك دابا ولاو كيتساويو 3x plus y plus E2 égale à 140. Donc le max DLZ automatiquement sans faire E1 et 2 25x plus 15y pardon 15y plus E1 plus E2. Maintenant un petit faute هنايا كو هنايا عندنا لا فونكسيون سي الماكس ديال زد. دونك الا زدنا شي حاجه الا زدنا اي حاجه راه غادي تخرج لنا على الماكس تولي كثر. وحنا هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، راه هذا هو الماكسيموم. يعني ما خصناش نفوتوا 20 اكس بلس 15 y. هذا هو الماكسيموم ديال البروفيل اللي نقدروا نغياليزيو في لونتربريز ديالنا. دونك حنا كنعرفوا في المات شنو هي الحاجه اللي نزيدوها او اون ميم طون ما دير لنا حتى تغيير زعما غير، هي اننا لي كوفيسيون ديال هاد لي فاريابل هادو ديكار نضربوهم في زيرو يكون لو كوفيسيون ديالهم هو زيرو. دونك زيرو E1 بلس زيرو E2. دونك هنايا ما غتبدل لنا حتى حاجه غيالمون، ما حنا راه زدنا لي فاريابل ديكار ديالنا اللي زدنا في لي كونترانت. دونك دابا غندوزو ليطاب نيميرو 2. étape numéro 2 c'est le tableau du simplex ou là de pivotage numéro 1. هنا نعمرو الطابلو. عندنا هنا سي جي، هنا فاريابل دو باز، هنا عندنا لي كونتيتي، هنا لي زد جي. غنشرحو كل حاجه بوحدها زانكيتي با. زد جي هنا سي جي موان زد جي. دونك هاد سي جي شنو كيعني؟ سي جي هما لي كوفيسيون دي فاريابل دو لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك هنا غادي يكونوا لي كوفيسيون ديال لي فاريابل في وسط لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي هي الماكس ديال زد، وهنا غادي يكون لا ميم شوز. دونك غادي نبداو اول حاجه هاد لا كتبقى خاويه، هاد لي كاز هادو كيبقاو خاويين. دونك هنايا غادي نجيبو نحطو لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا اكس y E1 E2. هنا لو راسيو تيست.
هذا غادي نعرفو من بعد كاين شنو غنحتاجو فيه. عندنا 25 هو لو كوفيسيون ديال x 15 y 0 et 0. هنايا كنجيو كنحطو لي فاريابل ديكار من الاولى e1 e2 لي كوفيسيون ديالهم هما 0 0. دونك هنا غادي نجيو نحطو لي كونترانت ديالنا. دونك كنبداو بلا ليميت اللي ما خصناش نديباسيو. هنا في الاولى 240 الثانيه 140 وغنجيو نحطو هنايا لي فاريابل ديالنا ديال x و y 2 2. لا كونترانت الاولى الاولى فاش درنا ليغاليتي فيها e1 مي ما فيهاش e2 دونك فيها e1 دونك نديرو 1 e1 وي نديرو 1 e1 et 0 e2. هنا نجيو عاوتاني نحطو الاخرى 3 1. هنا ما عندناش e1 في الثانيه عندنا e2 وي نديرو 1. دونك زد جي كيفاش كنحسبوها؟ كنضربوا هاد لي كوفيسيون هادو هنايا كنضربوهم في هادي زائد هادي في هادي وكنحطوها هنايا لا سوم ديالهم. دونك 0 فوا 240 سي 0 بلس 0 فوا 140 سي 0 توتال 0. هنايا لا ميم شوز 0 فوا 2 بلس 0 فوا 3 سي 0 وهي غاديه تخرج لنا هنايا 0 يعني الكوفيسيون كاملين 0 نضربو فيهم. دونك سي جي موان زد جي ما غاديش بهاد لاكاز تبقى خاويه على الاخوان. بالنسبه لهنايا x supérieur ou égal à 0 y supérieur ou égal à 0 نكونو بوزيتيف. دونك هنايا في هاد لي زيكواسيون هادو عندنا x y e1 e2 supérieur à 0 supérieur ou égal à 0. دونك في لا طابل وصلنا دابا ل سي جي موان زد جي. Donc CG moins ZG c'est 25, c'est 15, c'est 0, c'est 0. Donc كنشوفو الفاريابل الكبير كنشوفو اعلى قيمه في هاد لي CG moins ZG c'est la colonne pivot, c'est celle là 25 هي الكبيره. دونك كناخدو la colonne pivot هي x هي لا كولون بيفو. هادي ما كاينش لي كولور وداكشي المهم تبعوا معايا غيكون كلشي واضح ان شاء الله. كنجيو لهنايا باش نعرفوا لا مين بيفو ونعرفوا لو بيفو شنو هو. كنديروا هاد لي كونتيتي 240 كنقسموهم على لي زيليمون المقابلين ليهم في لا كولون بيفو. دونك 240 sur 2 c'est 120 et 140 sur 3 c'est 140 sur 3. غنخليوها هكا ما نديروش بالفيرغول ما نحاول تفاداو الاخر لي شيفر بالفيرغول حيدوه اعداد العشريه حيدوهم ما ديروهمش في الطابل ديما ديروا الكسور. دونك عندنا هذه لا لين بيفو لانترسيكسيون ديال لا لين بيفو مع لا كولون بيفو سي لو بيفو سي لو 3. دونك هنا 3 هي لو بيفو. دونك منين فاش خرج لنا هكا كنعرفوا لو بيفو كدا كنطراسيو ان اوتر طابلو نيميرو 2 مي هادي كنحتفظوا بها لانه هو باش نخرجوا طابلو نيميرو 1 هو على لا باز ديالو غادي نخرجوا طابلو نيميرو 2. دونك غادي نجيو نطراسيو. دونك هنايا كنا شفنا في الطابلو اللي قبل ان x هي لا كولون بيفو دونك هي لا فاريابل اونطرون و e2 كانت هي لا فاريابل سورطون e1 ما عرفتش باش بقى لاني لا فاريابل سورطون خرجت دخلت لا فاريابل اونطرون دونك x ترومبلاسي e1. الكوفيسيون ديالها هو باردون هنا لي كوفيسيون 0 هنا الكوفيسيون ديال x 25 هنا e1 هنا x. دونك دابا غادي نبداو الحساب ديالنا باش نحسبو هاد لا كولون الاولى. كندير عندنا هادي لا لين بيفو كنديرو هنايا 240 كنشدو هاد الشيفر اللي فهاد البلاصه هادي كنديرو ناقص 140 لا بروجيكسيون اون لين بيفو فوا لا بروجيكسيون اون كولون بيفو سور لو بيفو. هاكا كنمشيو هادي عاوتاني فاش كنبغيو هاد لاصيكل هادي كنديرو 2 موان 3 فوا 2 sur 3 2 moins 1 fois 2 sur 3
1 moins 0 fois 2 fois 2 sur 3. ديما كنمشيو مع لا بيفو مع لا كولوم بيفو لا بروجيكسيون ديالها. دونك غتجينا هنايا شنو غتجينا دونك غتجينا هنايا 440 sur 3. هنا 0. ديما لا كولوم بيفو هادوك لي زيليمون اللي كيكونوا فوق البيفو كيساويو 0. غندير هنا واحد الحساب عادي باش تبان هانتوما عندنا 2 moins 3 fois 2 sur 3. Donc il y a l'élément 2 moins 3 fois 2 sur 3. Et علاش لعبنا كيسميو لا كولوم بيفو معليش لا بروجيكسيون شي حاجة. دونك هنايا 3 مشات مع 3 2 moins 2 c'est 0. صافي. دونك هكا كنقدروا دائما 0 هنايا إيكغيك بالنسبة لإيكغيك شنو غادي تكون عندنا 2 moins 1 fois 2 sur 3. C'est 2 tiers, c'est 4 sur 3. On en a 4 sur 3. On a E1. On va dire ça, on a E1, c'est 1. Moins 0, ça fait 0, ça fait 1. Pas 1. On a E2. C'est 0 moins, c'est moins 2 tiers. Moins 2 tiers. بالنسبة لهاد لاين هادي ديال اللي كتكون لاين بيفو كنقسمو نيشان على البيفو. كندير هاد العملية هادي كنقسمو نيشان على البيفو. دونك 140 نقسمو ديريكت على 3. كلشي غنقسمو على 140 sur 3. 140 sur 3. 3 sur 3 c'est 1. ديما لا سيري بيفو كتولي 1 حيت كنقسمو على البيفو. لو بيفو sur le pivot c'est 1. C'est le même. Donc هذا نقسمو على le pivot c'est 1 tiers 0 1 tiers 1 tiers 0 1 tiers. دابا ندوزو لي دونك هنا شنو 0 3 باش بقانا هنايا 440 donc oui 500 sur 3. CG moins ZG ما كاينش CG moins ZG اجي نحسبو الفراغ تاني 0 0 fois 1 non oui 0 fois 0 plus 1 fois 25 moins 25. Voilà 25 sur 3. 25 sur 3 avec 0. 25 sur 3 encore. 25 sur 3. Donc on a CG moins DG 25 moins 0. On a 20 sur 3. La troisième c'est 0. Voilà, moins 25 sur 3. Moins 25 sur 3. Donc هنايا بقات عندنا واحد الفاريابل بوزيتيف يعني ما خرجنا بكاع لي شيف صغار مزال. دونك كنشوفو هذاك لو شيف اللي هو الوحيد اللي خرجنا بوزيتيف. دونك ديال لا كولوم بيفو فوق لا دوزيام فوا غتكون لا فاريابل اونطرونت هي إيكغيك هي لا فاريابل اونطرونت. دابا نقلبو على لا فاريابل سورطونت نديرو لا ميم شوز. نديرو 440 sur 3 sur المقابل ديالها في لا كولوم بيفو هي 4 sur 3. يا نضربو في المقلوب يا نضربو في 3 sur 4 غتخرج لنا 440.
70, 940. Donc le plus faible c'est 110, donc il y a la ligne pivot. Donc la variable sortante est E1. Donc le pivot, l'intersection, il y a 4 sur 3. C'est le pivot pour voir le tableau. Donc on résout le troisième tableau. Maintenant la variable sortante est E1, variable entrante est Y. Donc je vais donner X est 25, donc c'est par exemple CJ moins ZJ. CJ moins ZJ. Donc كيف ما العادة نرجع للطابلو اللي قبل باش نخرجو هاد لاكولون هادي هي لا لين بيفو. دونك باش نخرجو هاد نقسمو على البيفو نيشان 440 على 3 سور 4 على 3 سور لي بيفو 60. Zéro, 1, 3 sur 4. Donc, là, 0, 1, pivot et pivot, 3 sur 4. Moins 1 demi. Moins 1 demi. On joue la ligne. On joue la même chose. La projection en colonne, باش كنا بلا سيلول هادي ناقص هادي هادي ناقص هادي فوا هادي sur le pivot. La projection on vient en colonne. Donc في الأولى شنو عندنا 10 la deuxième sera كيف ما لاحظتوا هنايا قلنا في لاكولوم بيفو ديما هذوك لي فاريابل الاخرين من غير لو بيفو كيخرجوا زيرو. لو بيفو كيخرج واحد الاخرين كيخرجوا زيرو. هي كتأكد لنا القضية. دونك دابا نديرو زيد شحال خرج لنا هي كان 70 بلس 140 فوا 10 هي 1900. Donc avec CJ moins ZJ, ça parle 0, 0, moins 5, moins 5, moins 5. Donc, كاع لي فاريابل خرجوا لنا. Donc total CJ moins ZJ inférieur ou égal à 0. Donc لقينا la solution. Donc x تلحق تساوي 10 et y égale à 110. هذا اللي كنشوفو y x. دونك نجيو نعوضو في الماكس ديال z. عندنا 25 fois x شحال هي 10 plus 15 fois y 110 هي égal à 1900 اللي هي الماكسيموم ديال هادي لونتربريز هادي. المهم هذا كان اكزامبل. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير ولا في الجروب واتساب اللي عندنا.
وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي مع بارتي اخرى من الغوشيرش اوبيراسيون. شكرا.